حارة. والله خلينا نطلع برا نشوف شنو الوضع. يلا قوم لنا. طلعوا قواويد اليوم اشعل امهاتكم. شعدكم قاعدين بالعواصم ولا دافعين فلوس كهرباء و24 ساعة مأذين الجيران وبس طلايب واذية. وانت ما يفيد وياك الحكي، اليوم انا على والديك. او بسم ومرض دبلع. ولك والله ما تقدر لي. هسه شي تتعارك وياه لو لا؟ ولك ما لك غرض، هذا اليوم انا على والدي. ولك شنو انت وزير التربية صاير وراسنا؟ تعال خاب دبله. ولك والله اليوم انا على والديك. عمي تاخذ الكهرباء وهادي فوقنا. ولك كف مني والله قلت لك، ولك راح انا على والديك اليوم. ولك دوختني اليوم انا على والديك. خرب يلا تعال. سلم لي على ما شفتهم.